Sérieux كيما راكم حاملين نتوما، ما فهمتش. ملي انا نعقل بلي ملي بديتي تحكي لي jamais قلتي لي هكا هدا شابه ولا لا. انا ما فهمت كون جاو هكا كنا قررتهم ضحكي. هيا شدرتي لي وشاح هكاك شا قال لك الدخلة قال لك قال لك غدوه ندخلوا نقراو. الشكيله هادي اسمح لي طليس شي تاقل لي. الو لا لا والو حتى شو قلتي لي؟ دهمتي يوم امبارح اش بان اللي شحال داروا؟ ما نحس بركة بيت سيلي ما داير بيت كي داير fort. واو لا والو والو كمل عطي كملي عليا. دهمتيه هذاك قلتي لي عليه. جيتي sport جبتيني البارح شابه لي شابه بزاف مالك. عرفت نقول لك حاجة روح قبل انا مدامتي بلا période longue période ما نهضرش معاها ب6 شهور des fois ما نهضرش معاها. علاه؟ خاش بابا يدي لها تليفون وانت دروك انا l'appel قطعته على جال les postes تاعك غاملين. ايوا شو تزيد تعيط لي الرحمة تاعك نقلع حالك. بصح les postes ما شفتوش بنت ما شحال شباب بزاف. الرحمة تاعي رخيص صح. Как прочная операция. Normal. And the victim is right here. Хорошо. باك انا جبناك هنا ولا لا؟ Parce que ما بغيتش تشوف les posts تاعي ودير اللي يقدر يا المخلص الكل. ها شاك تقول؟ Les posts تاعك خاملين جبتني عليهم. اوه كبير لا معليش الريحة مخنزه. Fuck off! Put the fucking mask in his face! عندك deux choix، يا تشوف les posts تاوعي ولا تموت. شوف شوف البوال شوف! ماكش بغيت تشوف ها؟ ماكش بغيت تشوف. دابا تشوف نهضر معاك. Non ارواح. تلعب بابا تلعب. تشوف ولا ما تشوفش؟ تشوف ولا ما تشوفش؟ La dernière chose تاعك ما تشوف ولا ما تشوفش؟ نتمنى نموت وما تشوفش les posts تاعك غاملين. هيا موت موت.